عسلامة عسلامة. اليوم باش نعملوا غريبة حمص. شنو هو اللوازم نتاع غريبة الحمص؟ سهلة هي، راهي اللوازم. يلزمنا بيان سور الحمص، هذه فرينة الحمص ولا الحمص المرحي، هذا هو. ناخذوه من عند الطحونة ولا حتى يتباع باكوات. هذا هو الحمص. وعندنا زادة 200 غرام فرينة، 200 غرام فرينة، 200 غرام سكر محور. سكر محور هذا راهو سكر المرحي هذاك 200 حتى 250 غرام، خاطر هو كي تشريه هذا حاضر فيه برشا فرينة. عندي 300 غرام زبدة ذوبتها تجيني هكاكا 250 مليلتر كما تشوفوا. وعندي 100 غرام نشا. هذوما هما اللوازم. طو باش نبدا نعرج شويه الحمص هذا، خاطر الحمص نتاع السوق مشري من الطاحونه، دونك نعرجه شويه على الغاز باش ياخذ شويه لون. حطيت المقله على الغاز تسخن، بسم الله. حط على نار هاديه، نبدا نحرك فيه هكا، نعرج فيه يتنحى منه الندى وتخرج ريحته. تعرج، خرجت الريحه نتاعو كما تشوفوا، اللون بدا يغمق شويه كهو. طفيت عليه انا توا. نجموا تعرجوه راهو في الفور، تشعلوا الفور ومن بعد تحطوه شويه في الفور وتحركوا، ومن بعد طفيوا الفور فيسع فيسع. توا باش نخليه يبرد ومن بعد جوفيلو تاميزي بعد باش نغربلو. توا باش نغربلو بشويه بشويه. هذيك باش تاخذ لي برشا وقت، دونك باش نعديها على هذه. هذاك الكل نرميه، هذاك كان فما فيه حاجه يظهر. توا باش نغربل الفرينه، بسم الله. فيسع فيسع هيك الفرينه فيها شيء. وتوا باش نغربل السكر المحور. شفتوا السكر يبدا فيه هذوكم هاك الكعبات، نحلوهم شويه والباقي كان فما شوائب نرميهم. توا المايزينا نشا كاو. توا غربلتهم الكل. توا باش نخلطهم الكل، اللوازم الكل هذوما حتى لين يتجانسوا الكل يوليو لون واحد. انا مش نستعمل الماكينه، دونك من بعد باش نثبطهم شويه شويه. لازم نخلطوا بالقدا بالقدا حتى لين يولي لون واحد، ما عادش نراو الفرينه ولا السكر. توا باش نصب الزبده نتاعي. عندي هنا 250 مليلتر مع 300 غرام. انا عملت ذوبتها ونحيت لها الحليب نتاعها. نصبها الكل ونخلط ونشوف، بسم الله. نخلط بهذوما من الاول هكا، ومن بعد نخلطها بالقدا. كالسبلاج معناها باش نعمل لها. نقعد نخلط فيها وننزل هكا، نعمل لها السبلاج حتى لين ما عادش تبدا حاجه عندنا حاجه شايحه. ومن بعد نشوفوا كان نستحقوا نزيدوا شويه زبده والا شويه زيت.
اللي باش يعديها في الماكينه كيف يلمها هكا تتلم صافا. نقعدوا نخدموا فيها بالقدا. قلت لكم اللي باش يستعمل الماكينه يشد حفنه هكا، اذا كانت لمتله يولي يزي، واللي مش باش يستعمل الماكينه يزيد. انا باش نزيد توا شويه خاطر مازالت لازمها تتلمد لي بالقدا، باش نزيد شويه زيت زيتونه. بسم الله. عندي 50 مليلتر. خلط بالقدا. باهيه هي توا راهي هكا، اما يلزمني نخدمها بالقدا بالقدا حتى لين تتلم لي الكل كيما هكا. كيما شفتوا تلمت هيكا. هاكا الكونسيستانس نتاعها. كي تعملوها هكا تتلم تولي عبوط. باش نصبتها انا توا كويرات ونخليها ترتاح شويه هكا. هذا هو التثبيت. عرفش تراو فيه ولا لا؟ هكا سهله مهله. هاكا كيفاش ولا عبود. ناخذ حفنه اخرى نحطوا هذيك، ناخذ حفنه اخرى نثبتها كما تشوفوا. هذيك التثبيت في عود باش تعديها على الماكينه تثبتها هكاكا. كملهم الكل. خرج زيتها معناها هكا. هاو هذوما هما. خليها شويه ترتاح شويه. نغطيها بمنديله خليها ترتاح شويه، من بعد نرجع لها ترتاح. نصيف ساعه هكاكا مادام انا حضرت حاجه اخرى ونرجع. قبيله وقت اللي وريتكم لي زانغريديون وريتكم الزبده ذايبه. دونك جانسيست سور لو فات كو راهي زبده مش مارغارين. زبده ذوبت 300 غرام زبده. زبده انا نحب الديليس. الحق الديليس ما فيهاش، سي با بور فير لا بوبليسيتي، انا ما فيهاش برشا ماء تظهر لي. دونك عملت 300 غرام زبده مش مارغارين. مارغارين ما تجيش في الغرايبه الحمص. الحمصيه ما تجيش فيها مارغارين. ناخذ توا نبداو بالكعبه الاولى. ناخذ دائره من الدوائر اللي صبتناهم هذوكم. دونك باش نبدا نثبتها توا هكا بالطول. بالطول تاخذ شكل مستطيل. كيف هكا. بعد نحطها ونبدا نعملها هكا بالسياسه، نطولها بالسياسه. نتوما والخشن اللي تحبوا عليه الحمصيه نتاعكم الغرايبه نتاعكم تاخذوا بالكونتيتي الصغيره باش ما تغلبكمش، معناها تطوالي ياسر تولي تغلبكم. كيما هكا كيما تشوفوا فيها هكا خشنها باهي. دونك نحطها هكا. نشد كعبه اخرى كيف نثبتها بويسك انا ما استعملتش الماكينه. صبتها شويه بالطول. سهله راهي الحمصيه الغرايبه الحمص سهله برشا تتكلفش برشا ومش هي الحق نتاع ربي. ما من بعد نحطها ونسيسها هكا. هاكم فرد ابوبخي فرد ابيسور. تحبوا نزيدو نجودو فيها نجودو لازم تسيسوها. توا باش نقصها نستويها بالقدا. نبدا نقص. نختار انا وحدي
الكبر اللي نحبه. بسم الله. نبدا هذه نحطها انكليني شويه، نقص من هنا شويه متاع هكا متاع صباع غير ربع. تحبوا تقيسوا بحاجه والا عينكم مزيانكم. بسم الله بسم الله. هذوما هما. نجيو لهنا نشلطوا شلطين. هذيك هي الغريبة زينتها، غريبة الصوابع، شلطين. ونهز نحط في الطبق بحذايا طبق. ها هو الطبق متاعي، حطيت فيه انا بابي كويسون. تنجموا ما تحطوش راهو البابي كويسون، هي بالزبده ما يجرى لها شيء. هذه هي الكعبه، كعب الكل هكاك. هذه ديالي نحطها غاديكا ونكمل الباقي. تخليوهاش ترتاح برشا، راهو خليتهاش انا ارتاحت برشا. تحبوا تقيسوا قيسوا بحاجه، عندكم شي مسطره قيسوا بها نفس الكبر باش تجيكم مرتوبه. هذوكم الزوز شلط نتاعنا، نهز ونحطها في الطبق ونكمل بنفس الطريقه. توا كيف نصف البلاطو الاولاني يلزمني نمشي في ساعه نشعل الفوغ، نخليه يسخن على 150 درجه درجين، خاطر ما تنشدش برشا اليد. جست ما نصف قلت لكم البلاطو الاولاني هذاك وانا نمشي نسخن الفوغ. هكا مستويه. القعموره ردوا بالكم تسمعوا كلام اللي يقول لكم الحمصيه تجيب الخميره. جامي الحمصيه راهي ما تجيش بالخميره. هذيك هي لي زانغريديون تاعها. اللي يحب يعمل بالزبده، اللي يحب من بعد يعمل بالزيت الزيتونه. انا نموت عليها بالزبده صافيه، تجي اهش وابن برشا. حتى فالناس يعملوها بالزيت الزيتونه تجي بنينه. نحط في الطبق. شعلت الفور كما قلت لكم من الاول، سخنوه على 150 انت والفور نتاعك. من بعد تنحطوه على 160 20 دقيقه. طل راهو ما شدش اليد. هذا الطبق الاول كما تشوفوا. باش نحطو توا في الفور على 160 درجه 150 درجه. انت والفور نتاعك كان قوي حطوا على 150 20 دقيقه ونتفقدوه. الطبق راهو نحطوه في الوسط، معناها ما نحطوهش من اللوطه، نحطوه في الوسط. كمل انا الباقي. 500 غرام هذه حمص ما تشدش برشا اليد. الاكستريميتي تنجموا تعملوها قد هذه الاكستريميتي كيما تنجموا تعملوها انكليني. احنا استانسنا نعملوا فيها انكليني. توا هذوما عملتهم قد. نتوما وشنو تحبوا؟ هذوما قد عملتهم. تهزها هكا ما تجرى لها شيء. راهي الكعبه لا تتعوج لا حتى شيء. معناها نقصها مستويه من غير ما نعمل لانكلينيزون. هكا نقصها مستويه هكا. الكبر ديما هكاك صباع غير ربع، حتى الخشن اخشن شويه من الصباع. كيف باش نقصها مستويه.
يحب يحط لها شويه جلجلان ولا فاكهه يحط. انا نحب الحمصيه، غريبه الحمص نحبها بلاش حتى شيء. باش نحط شويه جلجلان جوست باش نوريكم كيفاش. جوست تاخذ وجهها هي هكا. ها خديت الوجه نتاعها بالقدا، دونك نزيد نجودها شويه. هذه بالجلجلان معناها تحطوه هكا وتدوروا. دونك باش نقصها قد الحبات الاخرانيين باش نعملهم بالجلجلان. دونك نجيب الجلجلان هذاك هكا، نحط شويه جلجلان منه، ندور شطر دوره. خذيت غرضها هيك، معرفش تشوفوا فيها الكعبة ولا لا. جوست شطر دوره هيك خذيت غرضها. دونك توا نقص هذوما باش نقصهم مستويين. ديما ماذا بيكم نقصوهم قد الكل. وكملناها البلاتو. البلاتو الثاني من بعد 10 دقائق، جو لي فاصوني في من بعد 10 دقائق معناها، وحطيته في البلاتو مازال الاخر يطيب. دونك نستناه 20 دقيقه توفى ونحط هذا. خرجتوا البلاتو الاول هذا طايب ريحه ما نحكي لكمش، بنينه على الاخر. انتوما كي تخرجوه ردوا بالكم ما تمسوهش من الاول جمله، ما تفرغوش، خليوه حتى يبرد بالقدا. كان تحبوا جوست تقلبوا كعبه باش تشوفوا يلزم شويه حمراء قاع شويه احمر، عادش تشوفوا فيه ولا لا. هاك يظهر لكم فاتح من الفوق، ما هو راهي طابت. خليوها تو تبرد في عقلها. تو حطيت الدوزيام بلاتو نستناه 20 دقيقه كيما هذا. خرجتوا البلاتو الثاني كما تشوفوا فيه ما شاء الله طابوا فيسع في حقهم 500 غرام. ما يشدوش اليد وما يتكلفوش، وانتم تعملوا حاجه متاكدين من نظافتها وحاجه تسمى دو كاليتي، خاطر لي زانغريديون الكل تعرفوهم غربلتوهم. بالزبده سورتو بالزبده تجيب بنينه ياسر وهشيشه ياسر وتذوب في الفرن. انا نحب الحمصيه بالزبده بنينه ياسر ياسر ياسر. هذا هو الغسات نتاعنا، هذه هي نتاع اليوم. كان عجبتكم جربوها، سهله هيك وما تاخوش برشا وقت. وهذه هي حمصيه الدياري، غريبه الحمص الدياري هيك، لا تنفخت لا تشقت لا حتى شيء كما تشوفوها. والبنه بيان سور مضمونه والنظافه مضمونه، تعملوها وحدكم احسن واقل تكاليف. كما قلت لكم ما تنساوش كي تخرجوها خليوها تبرد ساعه قبل ما تحطوها في الحكه نتاعها. دونك نسلم عليكم الناس الكل، وان شاء الله تصوموا وتفطروا بالصحه، وان شاء الله كل موسم وانتم حيين بألف خير، ورمضانكم مبروك، وان شاء الله شهية طيبه. بسلامه.